مالك مالك؟ أنا زعلان منك أوي. ليه بس يا عم؟ أبوك يا عم. ماله؟ من ساعة ما مات وهو ما بيلعبش معانا. من ساعة ما مات؟ آه أصل أنا دفنته بعيد. طب ودي حركة تعملها؟ مش تدفنه تحت الترابيزة؟ أهو منها يلعب ومنها يموت. يا جماعة أنتوا بتهزروا؟ إحنا لازم نفول حياتنا شوية. يعني أنت مهندس وأنت محاسب وأنت إيه؟ يا جماعه احنا كده بنضيع، مش هينفع. انا هكلم مراتي وافككم من القعده دي. ايوه يا بيبي. ايه يا جميل؟ ايه يا عسل؟ ايه يا عم ده؟ انت انا عمري ما سمعتك بتقول لمراتك بيبي وجميل انت اتغيرت ليه يا ياسر؟ انت فاكرني بدلعها؟ امال ايه؟ انا بقالي اسبوعين هموت وافتكر اسمها. اه بس افتكرته. ايوه يا حياتي، عامله ايه؟ اكيد خسران، اكيد خسران كالعاده. مش عارفه والله اعمل له ايه البني ادم ده. تياتروما هتبقى تيجي تلعب معانا المرة الجاية؟ اه هاي طبعا. طيب خلاص وانا هستناك. ايه ده؟ القهوة برضو ما غيرتيش الجلابية؟ انا وانا زعلان بتلبسي ايه؟ سبونج بوب. وانا قلقان بتلبسي ايه؟ كابتن ماجد. وانا خارج من الدش بتلبسي ايه؟ صافيناز. يبقى بلاش استهبال وغيري الجلابيه عشان انا عندي اكتئاب. اوكي حاضر. واخر مره هسالك إيه؟ انت اللي كلت الاسكالوباني بتاعي؟ يا استاذ رامي والله ما باكل ولا لحوم ولا فراخ. امال التخن ده ايه؟ جبن؟ هنستهبل؟ انا اسف. انت عكننت عليا. يلا روحي سليني شويه. يلا فريدي ايديك اهو. لا اه يا رب الدم. حسبي الله ونعم الوكيل. اه يا توفيق الحان يا توفيق. بازل اختك. الحان يا توفيق. بقول لك ايه يا ابن عمي؟ قول. عيب كده يا ابن عمي. استنى عشان بترد منها تاني. عيب يا ابن عمي كده تضربها بسكاكين بلاستيك. عايز ايه يا معفن؟ هي رفيعه مساكين بترد. مش عايزك تزلها. انا موجود زلني انا، لكن دي اختي وبنت عمك. ايه بجد؟ اه والله. صدق انا بحب ازلك انت اكتر منها. ربنا يكرمك. خلاص تعالى وريني المشيه بتاعت القهوه. امشي لك مشيه القهوه. روح انت، روح انت استخبي. ربنا يخليك يا اخويا. تعالي استني استني، خدي دي في ايدك. حاضر يلا خلصينا. عايز مشيه القهوه؟ يلا اهي. ارجع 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 ارجع. ايه ده ايه ده؟ طب كشر ليه؟ اعملها بسعاده. ما تزلنيش. اعملها بسعاده. ما تزلنيش ابوس ايدك. ده انا هتخنق. حاضر يا ابن عمي اعمل اللي انت. اعملها بايه؟ امشي بسعاده. يلا خلاص روح. اشوف فيكم يوم يا رب البيت يولع عشان تحسوا باي حاجه يا رب. امشي امشي. ايه ده؟ احمد اخوك بيتصل. ايوه يا احمد. الو. ايوه يا بابا انت فين؟ ايه يا بوس يا اختي يا حبيبتي؟ انت فين يا حبيبي؟ انا جاي انا ورامي زهول. ايوه انت فين بالظبط؟ يا بنتي احنا واقفين على باب البيت. طب ما دام واقف على باب البيت بتكلمني ليه؟ يا بنتي معانا فلوس كتير قوي هنعمل بيها ايه؟ طيب اخلص هطلع اجيب حاجه من فوق الاقيك تحت. ماشي؟ ماشي. اغنيه اغنيه اغنيه. لا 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 لا. في واحد غني يشرب ستيلا. يا ابني هي دي اللي تظبط في الدماغ هنا ما تطلعش ابدا. ياب ياب انت بتشرب ستيلا قدام الناس؟ طب ما انا اعمل ايه؟ اشربها من غير ما حد يشوفك. ولاد عمك لما بيشوفوك بيروح يقول لابوك. مش ناقصين قرف. روح يلا شيل البيره دي. اخويا الصغير الرخم. يلا روح. يلا اخويا الكبير تعالى عشان تديني العيديه بتاعتي. عايز كام؟ عايز مياه. مياه ايه؟ 100,000 جنيه. يا ابني اطلب رقم كبير عايز اخلص فلوسي كلها. يا عم اي حاجه بقول لك اديني اي فلوس. طيب ماشي. ايه ده؟ ايه اللي في ايدك ده؟ ايه اللي في ايدي ده؟ صاعق ناموس. مضرب تنس. بتعمل بيه ايه؟ بعمل بيه ايه؟ عارف احلى حاجه في التنس ايه؟ ايه؟ الستات.
ايه علاقه الستات بالتنس يا ابني؟ ما انت ما بتشوفش الستات بقى في النادي وهما بيلعبوا تنس. بيلعبوا ازاي؟ بيلعبوا ازاي؟ يعني انت بتروح النادي عشان تتفرج على الستات وهي بتعمل اوه؟ لا انا بروح هناك عشان الم الكور. امسك يا قليل الادب. انا قليل الادب؟ ما هو الغنى اللي عمل فينا كده. ليه يا رب خلقتنا اغنياء؟ ليه يا رب خلقتني غني؟ صرفت كل فلوسي على الخير، بنيت جوامع، بنيت مستشفيات، ربنا كرمني وزودني فلوسي، قلت اصرفها على الحرام، بنيت كاميرات صرفتها على الستات، ربنا الحمد لله خد كل فلوسي، بس الناس اللي عملت معاها خير جم وقفوا جنبي وادوني فلوس اكتر. ليه يا رب خلقتني غني؟ ليه؟ ليه؟ ولاد المغازية ما يقولوش كده. لا عباس الضوء قال لا لا لا. ايه يا ابني الاوفر ده؟ بحاول امثل، ما انت عارفني بحب التمثيل يا اخي. ايه ده افوره دي مش تمثيل خالص. عايز تبقى غني؟ عايز ابقى غني ايه؟ عايز غني فلوسك؟ فلوسك ايه يا حمار؟ اللي انت بتمثله ده غباء. عايز الناس تسقف لك لازم تقول لا لا لا. مش انا اللي اهين نفسي عشان الناس تسقف لي. تمرمغ نفسك وتقعد عشان تسقف لك هو اللي التمثيل؟ ده انا ابيع وداني بس الناس تضحك. بطل بقى الغنى اللي انت فيه ده. غنى؟ اقعد ساكت والله العظيم انت حمار. انت مش عارف تودي فلوسك فين؟ مش عارف. ادخل معايا جمعيه. بكام؟ ب20 مليون جنيه. وهقبض كام؟ 3000 جنيه. دي فرصة حلوة. مفيش أحسن من كده مضيعة للفلوس. هدفعها كام شهر؟ هو شهر واحد آخد المليونات وأمشي على طول. ولسه أستناك. أنت عايز تبقى أغنى مني؟ أيوة أبقى أغنى منك. أنا أصرف بس أنت ما تبقاش أغنى مني. أنا أبقى أغنى منك، ده أنت معاك فلوس قد كده، هو أنت بتصرف حاجة؟ يا بخيل يا جلدة. أنا مش بخيل والله. لا بخيل، تثبت لي إن أنت مش بخيل. ده إيه؟ ده أيفون 6. أهو. يا ابني ده ما بيتكلم يبوظ. أسكت. ده إيه؟ أيفون 7. أهو. يا ابني ده لسه ما نزلش. أسكت. ده ايه؟ ده نوكيا 510. ده اللي يعيش معاه. ده انت بخيل بوك. بخيل ايه ده؟ ذكاء مع فلوس تبقى ملك الدنيا. انت ذكي انت بخيل يا والله. شايف الفلوس دي؟ ايوه. مش عايزها. انا عايزها. ابعد. عرفت انت بخيل وجلدة؟ انا مش بخيل بس بحب الفلوس قوي قوي. بقول لك ايه؟ عايز ايه؟ عايزك تعلمني التمثيل. يا ابني انت حمار، عمرك ما هتتعلم. انا بمثل احسن منك. ايوه يا عم انا عايز اتعلم. انا بمثل احسن منك. انا اللي بمثل احسن منك. انا اللي بمثل احسن منك. والله العظيم انت حمار. انا حمار. يا رامي يا رامي. ايه قول يا رامي، مين بيمثل احسن، انا ولا احمد؟ مش عارف، مثله مشهد قدامي وانا احكم. خلاص نمثل مشهد. نمثل مشهد من حنفي القبهه. لا لا، مثل حاجه اجنبي، وريني قدراتك. خلاص يبقى نمثل فيلم تايتانيك وانا اعمل الترجمه. تعمل انت الترجمه؟ وانا اعمل جاك. انا اللي هعمل جاك. انا اللي هعمل جاك. انا اللي هعمل جاك. طب مش ممثل. خد تعال اعمل جاك يا عم. خلاص ايوه ماشي. انا مش شايف حاجه يا عم. تعال يا عم قدام بس ابقى جاك. اوكي يلا ابقى قدام جاك. خلاص يا عم يلا. جاك. جاك. I hate my life. إنني أكره حياتي يا جاك. Why baby؟ لماذا يا حبيبي؟ Because I love you Jack. لأنني أحبك يا جاك. But you are a poor man. ولكنك رجل فقير. And I am a rich woman. وأنا امرأة غنية. آه. وسفلة.
تشي معلم تشي معلم. يمكننا التغلب على هذه المشاكل بالحب يا روز. لكنني لا أستطيع. أنت لا تعرف ظروفي، لا تعرف أمي وأخواتي، لا تعرف ماذا تفعل خالاتي. يا عمي ده كله يا عمي بحط التاتش بتاعي يا عم، خلينا ننبسط يا عمي. ده قالت أكلت بس لولي لولي. إيه هو حاسس بيا؟ اسكت. بيقول لك إنني لا أستطيع يا جاك، اتركني وارحل. يا رسان وفش. يا بنت السمكة. يا رسان وفقرد. يا ابن العسل. I love you. إنني أحبك. جاك. جاك. Follow me. اتبعني أيها الخنيس. جاك. جاك. درومي. ارسمني. وين؟ without my clothes. ارسمني وانا عارية. واتش بقى لبسة. واحنا لسه هنرسم يا موزة. واتش بقى تايفون. ما انا ممكن اخدك بموبايلي. اوكي. but no YouTube. اوكي. اوه. ذا شمبريك داون. السفينة تغرق. ذا شمبريك داون. السفينة تغرق. روز. Where are you, Jack? Swim. استخدمي هذه الخشبة يا روز. اوكي. اصمد بجانبي يا جاك. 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 اصمد بجانبي يا جاك. ذا ووتر از كولد. إنني أتجمد يا روزا. I know. إنني أعرف. سبيس بليز. افتح لي مجال بجانبك، ما تبقيش أنانية. أجل مين؟ فسيحة يا ابن الفلاحة. سبيس إلي بليز. أرجوكي مكان ما تبقيش زبالة. No space. One space only. هو مكان واحد. أنت فاكر نفسك في بيجو؟ I can't swim. إنني لا أستطيع العوم. بوب كار. فشار. يا بقى. إسماعيل ياسين في الأسطول البحري. ماشي يا عم. صح. عامل إسماعيل ياسين في فيلم أجنبي. إيه المشكلة؟ كوميديا بالإنجليزي. كوميديا بالإنجليزي. بس بس أنتوا الاتنين بتمثلوا أزبل من بعض. أحلى حاجة الترجمة صراحة. بقول لكم إيه يا جدعان، ما تروشيناش بقى. فين أبوكوا؟ مش عارف. يا ظلمة. يا ظلمة. يا ظلمة. توفيق. يا ظلمة. توفيق بعدين ريحتك وحشة يا توفيق. سايبين أبوكوا بيموت جوه وقاعدين بتلعبوا أفلام يا ظلمة. يا عبو أنت مالك؟ دي مشاكل عائلية. أنت خدام هنا وبس. بتف عليا يا ابن عمي. وتشكر يا ابن عمي. حد هيتف تاني؟ في إيه يا أحمد؟ أنت معصب نفسك كده ليه؟ بكرة نورس ونطردهم من هنا طردة الكلاب. تطردونا يا ولاد عمي؟ هي دي الأصول. أصول ليه؟ أنت عامل لي فيها مسكين؟ كفاية الحكايات والذنب اللي بتقعد تقول عليها البابا ليه علينا إحنا لغاية ما كرهنا. إحنا ما بنفقعش الذنب في حد يا رشا، عيب. يا سلام يا أخويا. رشا مين؟ والبرشامل. مين رشا دي فعلا؟ يا سلام يا اخويا. والبرشام اللي احنا بنضربه والحاجات اللي بنعملها مين اللي بيقولها البابا؟ مش انت؟ الحاجات دي حقيقه، انا ما بفتريش على حد يا ابن يا فتان. ايه يا فتان؟ يا فتان. بتتريقوا عليا يا اولاد عمي؟ متشكر يا ولاد. وسع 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 وسع. بتدف عليا انت كمان؟ متشكر يا اولاد عمي. بس يا جدعان ده مهما كان برضه ابن عمنا، ما ينفعش نعمل فيه كده. خد خد يا توفيق، انت صعبت عليا. انا هعمل معاك حاجه من الاثنين، يديك فلوس يديك موبايل الجديد. يا بخيل، عمرك ما هتديني فلوس. اديني الموبايل. زيرو عشرة؟ 12. بتحفل عليك. بتحفل عليك. بتحفل عليك. بتسيبوني عشان معاكوا فلوس يا ولاد عمي؟ ايوه. اشوف فيكوا يوم يا ولاد عمي، اشوف فيكوا يوم. ده انتوا بتاذونا من زمان. ده انت بتاذينا انت.